السلام عليكم زبائننا الكرام، متتبعين صفحة بازار الأميرات رقم 2. اليوم جبنا لكم sabot تاع la femme، موديلات ما شاء الله. هاوليك ال prix تاعو ثاني باهي بزاف بزاف، السمانة تاعو طرية كيما راكم تشوفوا، موديل ما شاء الله. بارطاجيونا live، خبروا جوارينكم، خبروا la famille، toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire في بازار الأميرات. هذا ال sabot راهو باهي بزاف بزاف وال prix تاعو ما شاء الله. ياسمين الله يبارك فيك الأخت، ربي يعيشك إن شاء الله. وين جاي هذا الحانوت؟ هذا بازار الأميرات. كاين بازار الأميرات جاي كيما ال rond-point تاع طريق زمورة، وكاين بازار ثاني جاي في الكوشة لداخل كيما مدرسة نويوة شريف. هذا ال sabot راه فيه les motifs، فيه موتيفات ما شاء الله كيما راكم تشوفوا les motifs خيرات ما شاء الله. ال prix تاعهم ثاني باهي بزاف بزاف. ياسمين كاين 41، كاين يلبس من 37 حتى 41، كامل les modèles يلبسوا من 37 حتى 41. عمي عيسى الحجوج الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يفتح عليك عمي عيسى. dédicace البازار الاميرات عين ولمان سطيف. امالي بالله شحال لو كان نعطيكم les modèles كامل ونعطيكم المقاسه تاعهم ونعطيكم ال prix، ال prix وباهي بزاف بزاف. نبداكم بال motif الاول كما راكم تشوفوا، موديل ما شاء الله. la semelle تاعو طرية خاوتي، هاي ليك la semelle تاعو ماشي اللي قال يابسة والله، موديل ما شاء الله. هاي ليك فيه ال vert وفيه ال noir تاعو ثاني باهيه ما شاء الله، وفيها الباج. هاي ليك موديل ربي يبارك. ال prix تاعهم 30,000 خاوتي، 30,000 برك، فيها الصغيرة وفيها الكبيرة. هاي ليك فيها couleur هذه ثاني باهيه ما شاء الله. الهضرة على la semelle، هاي ليك la semelle تاعها طرية، parce que كنا واحد الوقت نبيعو واحد الموديل مش كيف كيف، كنا نبيعو فيه 25، هذا الموديل راهو ب30,000 وقليله راه ما كانش. جبنا لكم كمية، راه الموديل هذا ب30,000، يلبس من 37 حتى 41، موديلات ما شاء الله ب30,000 برك. هذا premier modèle. نروح لكم deuxième modèle، هاوليك deuxième modèle تاعه ثاني باهي تاع الضفيره، هذا لبس من 37 حتى 41. هاي ليك deuxième couleur تاعها ثاني ما شاء الله، فيها ال vert تاعها ثاني. هاي ليك ب30,000 برك. بارطاجونا ال live وجزاكم الله خير. هذا noir تاعها، هذه ثاني ب30,000، les pointures من 37 حتى 41. عندنا الموتيفة هذه ثاني باهية ما شاء الله. هذه خوتي هذه راهي كمية محدودة هكذا. هذا troisième modèle. هاي ليك deuxième couleur تاعها في ال noir ما شاء الله. هذا ال motif ثاني ربي يبارك. ال prix تاعو 30,000، لبس من 37 حتى 41. وفيها ال vert تاعها. هاي ليك هذا troisième modèle، ال prix او ب30,000. نزيدوكم عندنا الموتيفة هذه ثاني باهية ما شاء الله. هاي ليك deuxième couleur تاعها باهية ثاني ما شاء الله. ربي يحفظك. خلي لي 3 ارقام 41 من وراء صلاة الظهر نجي ان شاء الله. مرحبا بك الاخت. هذا راك تلقاه في طابق تاع ال sac. املي بالله صباح الخير صباح النور. مرحبا بك الاخت املي بالله، الله يبارك فيك. هكذا هذا راهو ب30,000، كل موديل فيه 4 les couleurs. كاين هذا الموديل ثاني باهي، هاوليك باهي بزاف بزاف، ثاني من 37 حتى 41. يختلفوا les motifs اللي هنا في الفراش، كاين هكذا وكاين هكذا، يختلفوا les motifs ثاني هنا. المهم الموديل هذا ثاني راهو ب30,000، من 37 حتى 41 ال pointure. ال prix ب30,000 على بعضها. كاين ال motif هذه ثاني باهية بزاف بزاف، فيها 4 les couleurs. ال prix على بعضها ب30,000. هاي ليك سلعة ما شاء الله. كاين motif هذه ثاني باهية، ال semelle كيما راكم تشوفوا طرية، ربي يبارك. شاهد صباح الخير، الله يبارك فيك الأخت، مرحبا بك، ربي يعيشك إن شاء الله. هكذا هذه ال motif ثاني فيها 4 les couleurs، فيها ال noir، فيها الروج تاعها هاي ليك، وفيها ال bleu nuit هاي ليك، pointure من 37 حتى 41، وفيها الباش تاعها هاي ليك الباش تاعها. ال prix 30,000. عندنا ال motif هذه ثاني باهية، هاي ليك motif ثاني باهية ما شاء الله، فيها الباش تاعها هاي ليك. ال motif كيما راكم تشوفوا يختلفوا les motifs بزاف. ال pointure كالعادة من 37 حتى 41. ال prix راهو باهي ب30,000. كمية كيما راكم تشوفوا خوتي، حنا نشوفوا كيفاش نزيدو نوفركم كمية للناس كامل تستفاد منها. هكذا هذا ال motif ثاني فيه 4 les couleurs، ال prix ب30,000. زيد عندنا ال motif هذا ثاني فيه 4 les couleurs، هذا ثاني موديل ما شاء الله. عندنا البوردو تاعها هاي ليك، عندنا ال bleu nuit تاعها هاي ليك. كاين تاع صغار، كاين تاع صغار، دوك نعطيكم تاع صغار. هذه ال bleu nuit تاعها وهذه ال marron نتاعها. ال prix ثاني ب30,000. زيد كاين ال motif هذه هاي ليك ثاني من 37 حتى 41، فيها 4 les couleurs، ال prix 30,000. موديل ما شاء الله، الحق يدقال ما شاء الله، ربي يحفظكم ودائما في القمة. ياسمين الله يسترك، ربي يفتح عليك الأخت. هكذا هذم les modèles راهم ب30,000 في بازار الأميرات، 30,000 فقط. la semelle تاعهم باهية ما شاء الله، راكم تجو وتشوفوا. هاي ليك la semelle تاعها طرية طرية، ربي يبارك. زيد هام ليك تاع الصغار ثاني، هام ليك هاي ليك تاع الصغار ثاني ب30,000. تاع الصغار راهم يلبسوا من 30 حتى 35، من 30 حتى 35. عندنا motif ات تاع الصغار ثاني من 30 حتى 35. عندنا فيهم motif ات ثاني ما شاء الله. هذا متاع الصغار كيما هذه 35، هذه كبيرة. عندنا الموديل هذا ثاني تاع صغار من 35، فيها 4 les couleurs، les pointures من 30 حتى 35. هذه ثاني تاع la femme motif خلاف، تلبس 37 41. ثاني فيها 4 les couleurs، les pointures 37 حتى 41. ال prix ب30,000. عطيني هذا ال motif، عطيني ال motif هذا. عندنا ال motif هذا مسك الختام، هاولي موديل ثاني ما شاء الله. عطيني les couleurs. عطيني هذيك motif هذا ثاني من 37 حتى 41. هامليك من 37 حتى 41. هكذا راهم فيهم motif ات ربي يبارك. مهم ال prix على بعضها راهو ب30,000، 30,000 برك. ديروا لنا j'aime و partage على صفحة بازار الأميرات رقم 1، و j'aime و partage على صفحة بازار الأميرات رقم 2. جزاكم الله خير والسلام عليكم.